ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कब बोलेंगे यार, कहे ना सुभान अल्लाह। वाह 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 वाह, कमाल कर दिया, कमाल कर दिया। शाबाश, अल्लाहुम्म ज़िद फ़ज़िद। ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. أحسن أحسن أحسن، بارك في صوتك إن شاء الله. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. سبحان الله، ما شاء الله، جزاك الله. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. سبحان الله. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا وإن كانوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يأتون خلافك إلا قليلا. الله الله، ما شاء الله ما شاء الله، جزاك الله خير. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا
माशाल्लाह। सुन्नत मन क़द अरसलना क़ब्लक मिन रुसुलिना ला तजिदु लिसुन्नतिना तहवीला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह बेटा, सुभान अल्लाह। वश्शम्सि वदुहाहा वल्क़मरि इज़ा तलाहा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं जिस शहजादे को दावत दे रहा हूँ, इंशाअल्लाह मेरे कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जब ये माइक पे आएंगे, पढ़ेंगे, तो महफिल में एक बजट की दुनिया आबाद हो जाती है। मैं दाता के नगर लाहौर से तशरीफ लाए आलम इस्लाम के अजीम कारी कुरान जीनतुल कुर्रा, फखरुल कुर्रा, नजमुल कुर्रा, कमरुल कुर्रा जनाब मोहतरम कारी जीशान हनीफ साहब से गुजारिश करूंगा तशरीफ लाए और आयात रब्बानी से हमारे कुलूब को मुअत्तर करे। इंशाअल्लाह जब ये शहजादा माइक पे आता है, कुरान पढ़ता है, तो सुनने वालों के कल्ब और रूह में इंशाअल्लाह कुरान का नूर दाखिल होगा और यकीनन आप सुनेंगे तो आपका ईमान ताज़ा होगा। और ये इत्तेहाद उम्मत का बेहतरीन दर्स देते हैं। यहाँ मकतबा अहले हदीस के लोग हैं, मकतबा देवबंद के लोग हैं, मकतबा बरेलवी के लोग हैं। ये अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون
بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا جزاء من ربك عطاء حسابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك رب السماوات والأرض وما بينهما رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال اتخذ إلى ربه يوم يقوم لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال يوم ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها
بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول रब्बानी के लिए दावत दे रहा हूँ। बड़ी खूबसूरत पुरनूर आवाज के हामिल दावत क़िरात दे रहा हूँ। ज़ीनतुल क़ुर्रा फ़ख़्रुल क़ुर्रा क़ारी हम्माद अनवर नफीसी साहब तशरीफ लाए और कुरान का नूर हमारे क़ल्ब-ओ-रूह में उतारे और दिलों का ज़ंग दूर करे। ज़ीनतुल क़ुर्रा फ़ख़्रुल क़ुर्रा क़ारी हम्माद अनवर नफीसी साहब इस्तक़बाल फरमाइएगा। नाराए तकबीर। الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا كل شيء خلقناه بقدر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن
للمتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي ربكما تكذبان सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह कह दे यार सुभान अल्लाह वाह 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 कारी साहब अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद अहसन जमीलन जिद्दन فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم क्या कहने सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ज़ीनतुल कुर्रा जनाब मोहतरम कारी अब्दुल सलाम अजीजी
स्कूटी के फराइज के हवाले से शहीद स्कूटी वालों की बड़ी मोहब्बतें हमारे साथ शामिल हैं। मैं इन दो नौजवानों को खराज अकीदत पेश करता हूँ। शाहीन स्कूटी के जुमला नौजवान जो इस महफिल पाक की नौकरी कर रहे हैं, उन्हें खराज तहसीन पेश करता हूँ। तहफ़्फ़ुज़ मुक़द्दस औराक फाउंडेशन का भी शुक्रिया अदा करूंगा। और साथ साथ हमारे ई डस्का लाइव, अल्हम्दुलिल्लाह ये प्रोग्राम डस्का की सरजमीन पर लाइव दिखाया जा रहा है। जनाब आसिफ सेठी साहब का भी मैं शुक्रिया अदा करूंगा। शहीद स्कूटी वालों का ज़ेर इंतजाम तहफ़्फ़ुज़ मुक़द्दस औराक फाउंडेशन का शुक्रिया। आसिफ सेठी साहब का जो ई डस्का लाइव के जरिए पूरी डस्का की सरजमीन पर इस महफिल क़िरात को लाइव दिखा रहे हैं। बिस्मिल्लाह करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله ما شاء الله। إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا क्या कहने। قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا
بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس خالدين فيها لا يبغون عنها حولا اللهم زد فزد أحسن جميلا جدا بارك في صوتك. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. الله الله سبحان الله سبحان الله. قل إنما أنا بشر مثلكم أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. إلهكم إله واحد
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا بسم الله الرحمن الرحيم الله إذ نادى ربه نداء خفيا سبحان الله. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. سبحان الله. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا بسم الله الرحمن الرحيم क्या कहने का रिश्ता। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। إذ نادى ربه نداء خفيا. بسم الله الرحمن الرحيم. يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. فإن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
موسى لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. क्या कहने, सुभान अल्लाह। آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلمون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء لتدخلن المسجد الحرام إن شاء آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله لا شك فيه لا ريب. محمد والذين أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول والذين معه أشداء
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله والذين سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا
وكواعب وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون आखिर दावत दे रहा हूँ आलमी शोहरत के हामिल वो शहजादा जिसने पूरी दुनिया के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के नाम को बुलंद किया है और ईरान इराक हर जगह पे अल्लाह पाक ने फतह अता फरमाई। खैरात के अंदर पूरी दुनिया के अंदर नाम रोशन करने वाली हस्ती बहुत बड़ी शख्सियत जीनतुल कुर्रा फखरुल कुर्रा जनाबे साहबजादा मोहतरम कारी हाफिज अबू बकर साहब से गुजारिश करूंगा तशरीफ लाए और आयात रब्बानी से आयात कुरानी से हमारे क़ुलूब को मुअत्तर फरमाएंगे। आलमी शोहरत के हामिल जीनतुल कुर्रा फखरुल कुर्रा फखरे पाकिस्तान फखरे आलम इस्लाम हाफिज कारी मोहम्मद अबू बकर साहब से गुजारिश है तशरीफ लाए क़िरात कुरान से हमारे क़ुलूब को मुअत्तर फरमाएं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा इस मंगल को जब प्रोग्राम हुआ प्रोफेसर साहब की संगत में तो आपने अपने प्रोग्राम के आखिर में डस्का वालों को दावत भी दी थी इस प्रोग्राम की।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ولهم فيها ما تشتهي أنفسهم ولهم فيها ما نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا. وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا. وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه
إنه ولي حميد. ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت فليعبدوا رب هذا البيت فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف صدق الله العظيم जनाब किबला कारी खालिद बिलाल मुजद्दिदी أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم والشمس والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها قد أفلح من زكاها فألهمها فجورها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها فكابوها
ولا يخاف عقباها صدق الله العظيم. القراء فخر القراء استاذ القراء نجم القراء فضيلة الشيخ हुजूर किबला कारी मोहम्मद इब्राहिम कासी इस्तकबाल कीजिए नाराए तकबीर नारे बंद करके हुजूर की मोहब्बत में बतारे ताज उतारे खत्म नबुव्वत من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها يوفون بالنذر ويخافون يوما كان مستطيرا. ويطعمون
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. سبحان الله جميلا جدا. ودانية عليهم ظلالها قطوفها تذليلا. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا تسمى سلسبيلا. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. إذا فسبح بحمد ربك واستغفره. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.